Salut حبوباتي واش رايكم j'espère vous allez tous bien وليت لكم بين autre ريفيو على مكياج العروس مكياج ولا كوسميتيك العروس ماشي مكياج كوسميتيك العروس واش تدي معها العروس في شورتها في الكوسميتيك نتاعها. حنعطيكم نبدا من كل حاجه بين سور مش كلش باسكو انا مانيش عروسه مي شفت بنات بزاف محتارين في الكوسميتيك تاعهم واش يدي واش ما يديوش. كاين اللي تدي بزاف كاين اللي تدي ناقص كاين. انا راح نعطيكم من كل حاجه واش تقدري تدي يا مدام مستقبلا. كما راك تشوفي انا ما عنديش كوافوز هذه سونتابل حاطه فيها كامل الكوسميتيك اللي عندي واللي تحتاجو اي امراه سواء عروسه ولا ماشي عروسه. مي هاد الفيديو موجه للعرايس. بيبا واش حابين نبداو حبيباتي؟ كما راك تشوفي اون جينيرال من كل حاجه حاجه لي لانجات اختي تحتاجيهم بزاف. لي لانجات كبار وصغار ما تنسايهمش على بالي مش حتنسايهم باسكو راهم تري اوتيل. لي ستيك تدي واش تحبي الكونتيتي اللي حابتها ودو بريفيرونس تدي بزاف على بالي بلي راهم يجيبولك في الجهاز ويجيبولك في الحنه ويجيبولك في الجريه. ميتي تاني دي وخبيهم باسكو تحتاجيهم. حنا عندنا في عوايدنا يقولوا العروسه ما تتكساش وما تشريش عام بوندون اون اني. يبقى خصي مصروفك باش تشري الكوسميتيك تاعك مره اخرى. ما تحتاجيش الراجل اللي يشري لك وما تحتاجيش تقول له خصتني هذيك الحاجه. توجور كي تحصلي تلقاي روحك علاز عندك حوايجك يجيك عرس يجيك خرجه نفاس. العام الاول ما تحصليش. لي ستيك ديري قد ما تقدري 10 15 نتي باسكو راح تستعمليهم بزاف وحين يخرصوا لك ليه لي ستيك لي دو انتي وامكانياتك وانتي واش الجو تاعك واش تحبي. دي ماكيون ابو سعد انا هذا ما عجبنيش. مي شري انا ننصح العروسه دير دي ماكيون اولي. كاين نيفيا دي ماكيون مليح غالي شويه 75 85 ولا فينوس او ميسيلير ولا غارنيي من تاع غارنيي تاني مليح. بون نروحوا لي باليت الايشادو دي وحده تاع تو لي جور تكون نيود و سامبل و لي كولور تري كلير. شوفي هذه لي كولور تاعها و دي وحده بريونت تاع العراس تاع الخرجات سبيسيال لي سواغي سموكي لي فيها الفونسي. تحتاجيها في العراس وين تقدري تلقاي فيها شري الكبيره اللي فيها لي كولور بزاف باش ما تكثرش عليك لي بواط. هذه تقدري ديها كل يوم وتقدري ديها في لي سواغي انتي والميلونج تاعك انتي والجو نتاعك. عندنا هذا الفون دو تان بودر تاع نوت راهي تمسحت نوت لابو غراس اللي عندها لابو غراس تستعمل لا بودر نوت باسكو تشيح بزاف. من لا باليت هذه انا جو لا تروف تاع تو لي جور. شوفوا لي كولور نتاعها انا نستعمل غير لو روز كلار الاخرين مازالوا كيما راهم بورطون راهي قديمه عندها بالكش اون اني من بينينا. كاين ريفولوسيون راهي غاليه دوك كل وحده والامكانيات تاعها. كاينه هدى بيوتي مليحه بزاف انا ننصحكم تشوفوا هدى بيوتي. الاخرين تاع لي شينوا تاع تو لي جور لي بارفان انتي واش راح تدي لي بارفان تاني تحتاجيهم. الا ما قدرتيش تشري لي بارفان الغاليين تاع 300 و200 و2 ملايين و3 ملايين تقدري تعمري ليكستري. انا ليكستري هو اللي ينفعني باسكو نتيجي بارفان بزاف سورتو راسه جديده تحتاج لي بارفان. الوغ عمري ليكستري ما كيخسر والو ب50,000 فلاكون كيما هادي. عمري 10 دي فلاكون كل مره كل ما يطيح في جيبك شويه عمري وخبيهم في الكونجيلاتور 2 ولا 4 باش تحكم لودور تاعها. خبيهم في جهازك تستعمليهم بزاف وتحتاجيهم وما تخسريش دراهمك في باطل ربي. على بالي البارفان كاين بزاف اللي تحب لوريجينال مي كل وحده والامكانيات تاعها. تقدر تشري لوريجينال تشري مي سينو تشري تعمر ليكستري تاني او في حاجه من لوريجينال.
l'écran total ما تنسايش مدام l'écran total ماشي كي تزوجي سي بون تنساي روحك باسكو راح تروحي لي بلاج راح تخرجي في الشمس راح تروحي لي فواياج راح تحوسي مع رجلك اوتوماتيكمون حتقيسك الشمس وباش تحافظي على البشره تاعك وعلى جمال البشره تاعك والفييسمون اونتي فييسمون لازمك اكران توتال. انا نوتيليزي لا روش بوزاي مليحه بزاف تو تيب دو بو بلوس 50% غاليه 290 وتخلص ليه مي مليحه بزاف. سينو عندي لو لي هذا تاع البحر فينوس هذا تاني مليح باش نبروتيجيو لابو تاعنا. عندك لا فازلين تحتاجيها بزاف دي زوج ثلاثه انتي واش حابه تدي. كاينه اللي ما تحبش تكتر بزاف الكوسميتيك تقول لك يتبيريما نو ما يتبيريماش كي تعودي تيتيليزيه يحكم لك اون اني وتعقبي لاني تاعك الاز وسي برك من بعد باسكو حتى يكون عندك الكوسميتيك بزاف ما تلقايش لي رونجمون وين تحطيهم لازمك من بعد نديرو ان ريفيو على لي رونجمون. لا فازلين انا عندي نحط لي كوتون ديسك في هاد لي رونجمون ما لقيتش لي رونجمون تاع لي كوتون ديسك سبيسيال منين نروح نفتش عليهم ما كانش لازم نكومونديهم في الفيسبوك اي تو انا ما نحبش سور كوموند انا نوتيليزيهم في هاد لي بواط. كوتون ديسك مادام تحتاجيه بزاف اشري 2 ساشي ولا 3 باسكو تي اوبليجي باش ديماكيي افون ما تغسلي وجهك بلو ديماكيون ou bien le lait démaquillant ou là bleu l'huile de coco ou coton-tige bien sûr. J'ai une boîte de coton-tige, elle est très utilisable. عندك الفراجو من كاريتي لي فراجو نتيو لا كولور تاع لا بو تاعك. انا برونيت نوتيليزي هاد لا كولور je sais pas comment elle s'appelle mais تساعدني بزاف لا بو تاعي. الا كنتي بلوندا حديري فلو روزي الا كنتي برونيت حديري شويه فلو فونسي. عندي هذا لو فراجو من فلورمار هادو لي بولات تاني يخرجني برونز. عندي لو هايلايتر تاني راهو طوندونس وكامل نحتاجو. تشري اون بواط دو هايلايتر يحكم لك اون بواط تكفيك سا ديبون لا كولور نتي واش حابه. بون عندنا لاموس دو دوش تاع فينوس. انا شريت الكولا هذه ريحه الكولا ديريكتومون شغل كي مدايره السيدر ماشي مليحه. ندمت كو شريت لا بلو مليحه. هذيك تعود عندك لا بنوار سي با اوبليجي باش لو غازاج باسكو عروسه جديده يفو با ديري لو غازاج ما يساعدكش لازمك تيبيلي بالخيط ولا تيبيلي بلا سير ولا بالواكس مي هذه ديريها في لا بنوار تاعك ديري اون موس تدوشي نتي ورا رجلك هايله مليحه بزاف. شري منها زوج ولا ثلاثه باسكو راح تخلص ليه حتوتيليزيها بزاف. لي روج على ليف مادام هذا من فلورمار شري توت لي كولور ما تخسريش خلاص في روحك. هذا لو بوردو هذا تاع الشتا شري توت لي كولور سواء كنتي بلوندا برونيت روجيه شري توت لي كولور. شري لو روز لو روج لو بوردو لو موف لي نيود لو بيج لو مارون توت لي كولور من تحبي فلورمار هذه مزيته تحبي لي مات كاين اوسي لي مات من سيفورا. هاد لو روج هايل سورتو عروسه حتوتيليزيه بزاف من سيفورا. روج ماشي سيريزا je sais pas comment rouge sang non c'est pas rouge sang numéro 60 ça Sephora هايل. ليريسيل دي 2 ولا 3 انا نشري هادو غير تاع 25,000 في الفاشن و ايفر بيوتي مي كاين اسونس تاني مليح بزاف ويطلع لي ماسكارا تا بوزوان ما تستغنيش باسكو الماسكارا سي اوبليجي ديريها شاك جور باش يعطيك ان اكلا تري بيل. كاينه اللي دير لي فوسيل يطيحوا منهم لي سيل تاعكم افورس جو بونس با. انا نحب حاجه ماهيش ناتورال مي لو ماسكارا سي ميو كو لي فوسيل ديريهم كي تعودي عروسه سي تو. عندي لي لونتي كاينه اللي تحب دير لي لونتي pourquoi pas. انا عندي لونتي بلو عندي فلو غري كلار هادو البوتي تاعهم. عندي كريم هيدراتونت تاع لا بو اكنيك تاع بيوديرما مليحه بزاف وتخلص ليه
اسمها سي اوبليجي تشري منها زوج الا كنتي حابه ديري هذه بيوديرما مليحه بزاف سورتو لاكني ultra hydratante compensateur potent à tendance acnéique ultra desséché ترطب مليحه بزاف لا بو ساش. سينون تشري اون كريم هيدراتونت بلا غليسيرين، كاينه لا غليسيرين، كاينه دوف، كاينه نيفيا، مي ما تخرجيش بهم ديريكتومون للشمس، ديري ابليكيهم قبل ما تخرجي اون دوميور. لي فون دو تان انا نوتيليزي بورجوان دو 3 بيرفكت زيرو ديفو. نتي واش تساعد لابو تاعك، كاينه نوت، كاين بليزيور مارك. لقات هاد لقات شوفوا البنات تاع ماما قديم بزاف بزاف جوسكا مينو، انا ما لقاتش مي نيتيليزيه. لونتي سير اللي عندها لي سير نو ميم بيرفكت كوفرونس كفريج تاع فلورمار. بيوتي بلندر باش تتعلي الفون دو تان تاعك. بون كاين هذا ايسونس الي كولور مات يخرج على بلوند بزاف بزاف هايل. ديسولفون تاني تا بزوان ديسولفون باش تنحي لو فيرني تاعك. لي فيرني تاني شي لي كولور اللي يخرجوا على يديك. لايلاينر عندي لايلاينر ما جبتوش ما حطيتوش هنايا ليسونسيال. لايلاينر فوتر سي بلو يوتيليزابل. المساسيك لي زاتاش تاني تشريهم، شري 4 ولا 5 باسكو يتكسروا ليه. المشاطي انا نيتيليزي هادي ما تقطعش الشعر، البنات ننصحكم بهادي. ما تشوفش السلاكات هذوك اللي يجرحوا الشعر ولا هادي سي افيكاس ما تقطعش الشعر. لي تروس مدام لازمك لي تروس، انا عندي ان تروس كيما هكذا، هادي نحط فيها الميك اب تاعي، نحط لي روج على ولا كي نخرج نحطها في الصاك. كبيره شويه تهز مليحه ننصحكم بها. بون هذا واش عندنا مكياج العروس. نبدا باش ما تحتاريش تدي من كل حاجه، وعلى بالي كي تخرجي الكوسميتيكا حتشوفي كلش قدامك. نتمنى تكون الفيديو عجبتكم، تنساونيش بلايك، نحبكم.